طبيعة المذهب الأشعري ما عندوش العقل التكفيري، عنده قدرة لاستيعاب المخالف، ويؤمن بالمجادلة، ويؤمن يعني بالحوار والجدل، ولا يؤمن بالإقصاء. الحمد لله طلبة العلم اللي عندنا كلهم يعني لهم من الأخلاق، لهم من الروية، لهم من الحكمة، حتى اللي يجي واحد ومخه مشوش بعد يرزم ويفهم. ثم حاجة أخرى، أنا أقول أن المشروع الزيتوني قاعد يخرج في طلبة علم قاعدين يقوموا بدور كبير للحفاظ على الاستقرار الديني اللي هو يتولد عليه الاستقرار الاجتماعي.